اهوت عشان تعملي الشوربه تاكلهم بالشوربه بقى. ما تعمليش حاجه بقى، ما تاخديش عليك عشان ما تتعبيش زي امبارح. اه عشان قلبك يما والنبي، عشان ما يغمش عليكي كده. استني كل الاول وخدي اللي عليك، ما تاخدوش الاول. اه انا جاي لك في الطريق اهو. ماشي يا ماما. ماشي. انت عايز العظم ده لايه؟ انا مامتي تعبانه، تمام. عندها مشكله في القلب، هي وبابايا. تمام. فهي لما بتاخد علاج من غير ما بتاكل بتغمى عليها وما بتفوقش الا تاني يوم. فانا هتعملهم بس بشويه شوربه مع شويه الرز دول اللي انا لسه شاريهم من شويه. الراجل اداهم لي ببلاش والله. ربع كيلو رز اللي أنا لسه شاريه، الراجل اداهم لي ببلاش مع حته العظمه دي بس والله، هم عشان بس ياكلوا. تمام. طب كنت عرفنا يا عم من الاول. لا طب عرفنا من افهمني الاول. يا باشا، افهمني بس. هيعملوا بس، انا على طول بجيب لهم عظم والله. طب ليه يا عم اللي هيعملوا انت شويه عايزه؟ شوربه بالعظم دول وياكلوها بالرز وخلاص. لا مش يا عايز حاجه، عم، مش عايز اكلفك. لا يا عم. امسك بس الرز ده كده. امسك الرز ده كده. هتعمل ايه بس؟ استنى بس. يا ريس انا مش عايز اكلفك والله، انت بتعمل اصبر ايه؟ بس. لو عايزين حاجه تعملوا عليها شوربه يعني. اي حاجه ياكلوها. حاضر.